اي ولك حميد، تعال تعال حميد، وقعوني حميد، الحيني. اي عافية، كفو كفو. هذا الولد هم جاي يتشنيج، زومل بعد ما ركض الكتاب من وراء هذا التشنيش. ولك عوف الجهاز. اوه هسه وقتك نزلون الحاويات. ابوي هم رجعت للتليفون، مو قلت لك لا تشنج بعد؟ يا ابوي يا تليفون جاي اقرا. شو هذا الضوء طالع من جهازك؟ ابوي كنت ما تدري العلم نور. يقولون الجهاز ظلام، صحيح؟ ما ادري والله، يعني انت هيك تشوف لو مناظر. لا والله بعد هاي قرايتك ابوي ما تدري، سقراط يقول اعرف نفسك بنفسك، الربط وين ما ادري. ما شاء الله ذكي، طالع لعمك مصيول. يلا قريت ابوي، شنو قريت؟ فلسفة جاي اقرا. ما شاء الله ما شاء الله، وين وصلت؟ يا صفحة؟ ها؟ يا صفحة وصلت؟ ما ادري. ها لا لا. اي ملتهي بالجوب جي. ابوي انا جاي اقرا فلسفة وصلت سقراط. شنو استقراط ابوي؟ ابوي انت شو عليك؟ ما ابوي قلت لك. ابوي هسه اليوم انا ما اعيد، هسه عوفني، انت ليش ما تقرا؟ ابوي شنو هاي انت كبير تواعي. والله ما اسمح لك تخون امي. هاي تصرف علي يا ابوي. هسه شنو وين وصلت؟ جاي اقرا فلسفة ما عليك، المهم روح اقرا ان شاء الله، اريدك شطور ان شاء الله ان شاء الله. يلا يلا اقرا اقرا ابوي. هذا الوليد لحد الان ما قاعد، واليوم امتحان عنده. ابوي حسين، ابوي حسين، اقعد ابوي. ابوي لا تطق ابوي. لا اطق ابوي. وفي ايه؟ شنو في ايه؟ شنو احنا بمصر؟ يا ابوي كنت حلوان. قوم عندك امتحان، قوم قوم عندك امتحان. وين؟ قوم قوم بدري. ما بيني. ولك عندك امتحان جغرافيا مو؟ لا فلسفة. فلسفة هنا. ما عليك. نسيت اقلامي. ابوي شنو هذا النعم ابوي؟ ابوي دخلت في البيت وما طقتني منها، دخلت. شنو اليوم الاسئلة؟ والله سهلة، ابشر ابوي ابشر، ما راح تعبك هدف. حتى المدير تعجب علي بحيث جابونا سؤال بالعلوم، قالوا يا ملك الغابة، قلت لهم سيمبا. ابوي اليوم امتحنت اسلامية، قال لي ما يغيب، قلت له هو الطالب الذي يغيب عن المدرسة. ابوي اليوم شنو الاسئلة؟ ماي، جابونا بالجغرافيا فوائد التربة. فانا قلت لهم؟ قلت لهم صلى عليه. ابوي اليوم امتحنت ادب، جابني ماذا كان يشعر شاعر احمد شوقي؟ كتبت له كان يشعر بالحنين الى الوطن مع معروف الرصافي و23 اخرين، حتى المدير طاني لايك على هذا الجواب. لا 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 اليوم ما قبل بال 90 والله. جابوا لنا هنا يقع شق العرب اليوم بالامتحان، قلت لهم تحت الجسر. امتحنا الرياضيات اليوم، جابوا لنا 3-1، قلت له هذا قبل بالانعاش. امتحنا انجليزي، قال لي اقرا لي نشيد بالانجليزي، قلت له do you love me؟ do you do؟ هاي انت نايم وجماعتك راحوا يستلمون النتائج، قوم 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 وليدي، انا اريدها من الله على الله، اذا راسب العب الصونده على ظهرك يمين يسار يمين يسار، قوم انا قوم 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 ترفع راسي اريدك، حتى اذا راجع اجيب لك باستكل، قوم. لعصت اليوم النتائج، جاك الموت ارقص وين طول اليوم. راسب. عبد الصمد شنقال ناجح. والله شاطر. هذا شنو اسمه؟ حسين عبد الستار مبروك، طايح ب7. هذا مو نتيجتي. لا وليد هاي نتيجتك. قلت لابوي انا ارفع راسك. يحط التلفزيون على الحاجة وانت ترفع راسك. يلا وليدي. ابوي شنو هذا؟ مخلصين عليك القلم الاحمر. ابوي نوم محاضرة الاصل راسه الى براسه. ابوي. ابوي. اعطوك النتائج ابوي. اي طلعناها. ان شاء الله بشر بخير. ابوي النتيجة كلها حمراء. شنو 7 طيب. 7 يعني؟ شنو ب7؟ ناجح بس يعني راسب. بس بالرياضة. يعني راسب. بوي والله المدرسين رسبوني، ما عليك، هم رسبوني. وراح نصايحي. بوي بس يجيني مجاوب وانا فرحان. وخر. شلون؟ والله مدرسين عليك على البيت، على وليدات الصغار. ابوي ابوي ابوي. اليوم شنو الاسئلة؟ ما شو جاي تسوي؟ جاي ترمي.